اذا عندكم un livret A ساكنين في فرنسا وهذاك ال compte تاعكم livret A فيه دراهم، هذوك الدراهم هم رايحين يفينونسيو الحرب في اوكرانيا. هذا قانون فوطاو عليه في مجلس الشيوخ، يعني les sénateurs هما اللي فوطاو عليه. 244 واحد فوطاو على القانون هذا، وافقوا انه في حاله احتاجت فرنسا للحرب في اوكرانيا دراهم، يروحوا يجبدوا هذوك الدراهم تاع livret A تاع كامل الفرنسيين و même اللي ماهمش فرنسيين وعندهم livret A هنا في فرنسا. Donc لازم تعرفوا انه في فرنسا كاين 80% فرنسي عنده هذا livret A، وفيه 417 مليار اورو. Donc هذا القانون جاز على les sénateurs، فوطاو عليه، ومازال يجوز على l'assemblée générale اللي هي validé.